او اذا كي غادي تسوالين الزول في اللون تزمر ثنواني يقولن قوطون جديد قوطون بوساكي نهضر فيه التمثالت ونتسوس سناره اطاس ذي التمثالت يقعدان الن نبنادم لا فيو نقال لا فيو سي لا في معناها اوالي سودرث تمثالتاكي تاعنا ثكاوث بولن اينو من قار لا سيشريس اوكولير ناغ لو سيندروم دو لاي سيك شو المعناس ما الا بنادم ويسعى لي مطاون ناغ يمطاونا كير وسعنا هذا يعني النوعيه اغلاقا ناغ لا بون كاليتي الشغل فرد نهضر في نشتاقي على خاطرش نشتاقي يقلود سكر مقرن يمي بنادم نزرا باللي مو يسعى لي مطاونا كير يزمر هذه سو غطا نقول نيس ويزمر اطنا كير غادي يعوض الماء غادي يضيع اولينس نشتاقي ونتمنى باش نعوض غرس ذا شو ثن سباث المشكل اللي لقينا بوطنا كيو من قال سيشرا سوكولار داغن ميلا وذاك التمثال تاعي تاعنا اكثر بياض يواشو باش نهضر في التمثال كير الا يذنا ينفقينا الحربه ومن الدكتور عبد القادر ميسادي نسيقلنا سبيسياليست اون اوفتالمولوجي طبيب اخصائي في امراض وجراحه العيون بلا عطل سيدي الدكتور عبد القادر ميسادي العسلامة عليك. الله يسلمك دكتور تواتياز وفلاك. دكتور ميسادي اون نو بريزونت بلو ونحوج على باش اكيد نقدم وذا كي غادي تسوالين يمي غطاس يعني 9 دقائق ناغي البلاطو ياكي يعطيك الصحه تيكلت النظام. دغا نهضر دكتور ميسادي غف امطاون لي لاغم نزرا ما يفرح بنادم ناغ ما يحزن بنادم تسيلين لي لاغم ياكي يا هل ترى الحاجه العاليه نديري ما الا نمطاوناكي وكي السوالي ومزوالو وذا غني مطاوناكي ذا شو الدور نصن يعني ذا شو ثني مطاوناكي لي لارم سي كوا. نعم يعطيك الصحه سقسين في محله اذا سقسي مزوالو يقول مهم مليح واش خاطر يمطاون ذي الحاجه يقول مهمه ثمعيش بنادم ناق ثمعيش بولن بنادم اي غار يمطاون امزوارو نتوالي باللي ثيط تسعه الشفوره كين يزيد ورنا كاين تحامين فلاس في عنان اخبار ما يسدو غبار نواضونا حاجه ولكن الا ذعنيك في المساحه نتاط لا سيرفاس نتاط لا كي منقار لو فيلم لاكريمال يعني يوث ليبيسور ني مطاون ايوا شو يمصلح ليبيسور كي مطاون اولا ثم زوارو تمزوره نزر ثيط المساحه نشوف لا نتاط ثلا اين منقار القرنيه كي سي لو يبلو ترونسبارون كي نساعه كاين يغيتجان انواليسيس مي لا كورنيا كي وثلي ورا الكواغث مبدئيا وثلي ورا الساعه دي بتيت زوندولاسيون كي يمطاونا كي قال لنا كسوف لا ثم زوارو تمزوره سيلويغن القرنيه ني ولذا تكند يزرين يقرزن سيتادير اون بون فيزيون ثقي تمزوارو في السناف الدور ني مطاون ذا شوثن دور ني مطاون تحارفن في لي بوسيير في غبار في الجراثيم لي ميكروب خاطر ماش يمطاونا كين ادنيني كان سننا 30 سنه فنشتاقي نسعى كرا العنصر يدي خلقني مطوناكي يعني منقار لي غلوند لاكريمال ولي غلوند لاكريمال كي تكنت الكميه المناسبه باش كني ثيط اتيلين الكواغث اتيلين زديغث في الجرامي السبعه سوخر الجراثيمني ولكن وري لاقا هذه لي الطاقه مطونا موليش من الطاقه مطون ذاني هذو غالن امذان وريتي الورق في راحه جيده هذه غال كل ثيكلت هذه الصفات مطونيس يمطونا كينا سعان خلال الخصوصيات وكي لقات نعلم باش كنا نقرب الوهوره كين يفرد المسلا يا سيد الخصوصيات نمطون سعان ثلاثه الجوايه يوث الجهه يقلان كني قارن في العمق يقلان مباشره اتيلين في القرنيه نقراس الشغل نرغوانين نصابون سي لا بارتي ميكوز سي لو ميكوس فينا اكتجاني مطوناكين سلساقنا في القرنيه باش تروحوا ناس نتاوروا بحري ثلا لا بارتي ثلماس زمان تجد نقرا كاين ساعه كل ميتابوليت يسي القرنيه تعيشين يستخدم لي زيشونج لوكسيجين لي ميتابوليت وفي النهايه ثاني قلنا في السطح سفلى شغل الماده الزيتيه اماكن الزيت تينا اكتجان امطاون
وثني تسوي والو في حرين سادير سايفيت ليفابوراسيون نغي مقارب التباخر وثني تسوي وفي حرين باش هذه لي اين مقار لا ستابيليتي الاستقرار نمطون سوف المساحه نتاع وكني مطون هذه لي نصلحن وتحاربن في المساحه نتاع هكا ثورة ثنيض باللي يمطاونا كير يعني ساعات الدور ماشي اللي يمطاون كان كير خاص ما الا وتسفينا راه يمطاونا كير بصح لانس داخل نعم. لانس داخل ثنيض يعني لعب الدور يعني غير املي سوي كلاص يعني بنادم اللي ما يصوب الشفاريس ماشي كي سوي كلاص راه يمسحن الدجاج يعني هكا تكروس بنادم هذه والي اكني كلاق الحال وذاغن ثنيض ذاغن باللي يمطاونا كير بالك يعني تساوي الاكسجين يعني ذاغن يثيطن بنادم يعني غول يعني التغذيه تغذيه الاكسجين وتصنيع قرن وثنيض داغن الحاجه ثلاثه باللي يمطاونا كي داغن لعبن الدور الى فيزيون يعني الرؤيه مولا شي وطارون يعني بنادم ويتسوى لها اكني كلاق الحال هي ماشي اللي مطاون كان نعم. ما الا يفرح لان ما الا يحزن لان بصح الا قادرين خاص ويفرح راه خاص ويحزن راه هكا ثورة من ندف لا ديفينيسيون مودرن يعني التعريف الثورة يعني لا سيشغاس اوكولار خاش زيك تقارن تكون ويا كان باللي مولا شي وطاون وقرات لي سيندروم ساك يعني ولاش مي ثورة اللي وذاك يقصعنا طاس يمطاون وتقارن مثلا سام ثاكا وتبولن كان سي بارادوكسال امك يعني يعطيك الصحة وقي يعني ذا والي قلان في محله هين لان الاخصائيين لي زيكسبير قلان الموضوع كين خدمن يوث تمليليث قرناس لو ديوس 2007 يعني الدراي اي ورك شوب يعني يخدم يقلنا في عنان فين عنان في خوث نتاقين ذا شي دنان الناند باللي لا سيشاريس اوكولاريكي نعطيكو تيط ديون وطن إقلان إسعاطاس الجويه يعني ملتي فاكتوريال أني ذا إقلان ثم زوروث النقص اني مطاون يعني ذاغن إلا وين مقار إن انستابيليتي يعني عدم استقرار نمطاون سفل المساحه نتيط ذا يجين رجال نزمر نسعو نمطاون ولكن دنيني مازال نسعى جفاف العين جفاف العين وثانيا انشتاقينا يتساوي ذعنيه إلا ثيوث الجهة النظام أين المقار الانفلاماسيون يعني الانفلاماسيون يعني نتيط ذعنيه دو لا سيرفاس اوكولير و من الناحية الكيميائية إلا وين المقار اون اوغمونتاسيون دو لوسمولاريتي يعني لوسمولاريتي نورمالمون إلا ان منسوال يعني ندنوكس ندشي منقار لو بي اش إلا لاسيد إلا الكالين لو بي اش دي لارم إلا قذيلي متوسط وذاكي السيندروم اوكولير ساكاكين إلا لوسمولاريتي نمطاون يتزاد سواطاس وذواكين إذا العامل النقطة الأساسية إكس صواضا بنادم هذه يسعو جفاف العيناكي ناخ ثاكوث بولن وثاكوث بولناكي تساويد نوع من المشاكل قمذان هذه تحسوا الشغل نرمل بولنيس الشغل نحرق بولنيس الشغل كني قارنا كني نعقو ذي بولنيس كذا ذا كويس يعني الأعراض تحسوا بنادم وديني غيوث نقطة الموضوع أكيد الموضوع يقلان هام مليح يوشو خاطر الأخصائيين لانت دراسات دينان باللي 15% من الغاشين يقلان فوق 60 سنة سعان أهوراكي ونكوني كأخصائيين سي نورم 15% دي جون دو بلوس دو 60 سنة سعان أهوراكي نتاخذ بلا ما فاقن والأغلبية نسن وزغرينا راه يمنسن بلي سعان لا سيشاريس اوكولاريكي ناخذ بولن و 15% ياكينا يسمى التشخيص نسوي تسيلانا وريتي لي ورا ساهل لي سو دياغنوستيكي لي سو دياغنوستيك ثورنا وظل كران العوامل اني ذا بنادم يسعى ان كونفور يسعى كران الصدع تقول نيس مي اوسيف كي ورا ويسعى ورا الطابع ويسيف كي ورا سماكي السيني ساعه ثيك وثبول ثورنا غاد نوضل ماذا نشتاقي هي ميدني 15% ان 60 سنه ذا نسعى نشتاقينا وثلاث دراسه لي زيتازوني قارنت باللي 7 مليون دامريكان سعى واقي والمصاريف
الضمان الاجتماعي في المنشتاقين يقول الميد 500 مليون دولار من الادويه الى علاج كوانشتاقين وغير دينيغ باللي وغي مشكل هام جدا وزياده في كذيك لان 60 سنه سون لاني المزيين دوار شي مشطح يكسعن هو راكي هذا المسلي فيما بعد فلاس الضغاوغ باش قبل المسلي فلاس نتبع الواحد لانيماسيون 3 دي انا نتبع الواحد ثورة إميغ نزرع هذا لوند دو ميبوميوس أذيلين أكن يقلق الحال باش السفغان الزيتاكير أراي حربا أف أمناكير ومن قريم طاون على خاطرش إم طاون سكن تغذية يثيطن بنادم ونعلم باللي ميلا مولاش إم طاوناكير يتسيلي هذه خص الأكسجين يثيطن بنادم وهذه خصوصا اطاس الحوايج يثيطن بنادم تسوغال بالك الزيتني غادي يلي شو غادي قار وهذه يجيني بنادم هذه يغال هذه يحوس اماش كيسعى دجاج داخل بوالنيس اماش كيسعى ارض داخل بوالنيس هذه يسعو غقراح ويحمل على ثفاث ويجير الاعراض يكتسيلين ميلا امطاوناكي غدا بنادم باش اذيلين يمطاون غرس الى اذي الليغ وذي يغلق شفارتيس يعني اطاس تيكال يعني دقواس على خاطرش تساقي الطريقه كان باش هذه حرض افاطناكيغ ومن قال لا سيشخيس اوكولار نعلميه باللي طبقه يجي نزيت طبقه يجي بومان ياخذ لا ميسين طبقه يجي ثلاثه ومن قال لا ميسين جعل توازن لي تروا كومبارتيمون يجي ومن قار يعني باش وتسيلها لا سيشخيس اوكولار نا تيكوت ابوالا لكن زرا دكتور ميسادي لا فيديو ياكي سفهما غير يعني غادي يتقارص قليغ يعني الطبقه ثاقي يعني لي تروا كوشاكير مع الطبقه ثلاثه وتهضر في طبقه نزي طبقه بوامان طبقه لاميسين والدور نسنداغن ثلاث هضره غير في الاعراض لي سيمبتوم دا شوثن لي سيمبتوم كل امذان على حساب نخدمينيس العمرينيس ناينات يسعى الاعراض ندم خلال الامثله نناد باللي ثاكاو ثاقين بولن لانت سن الاسباب اكزمرنا دفكن ثاكاو بولن واما الا نقص نمطاون اني ذا غلوند ني دي تكن لي غلوند لاكريمال دي تكن نمطاون العنصر بومان دي تكن نمطاون لكن ولا لا فيديو العنصر بومان وسعينارا الكيمياء مقرانت نقصن ونش ثاقينا نتوليث العباد مقرانا لا سيما واما غير ثلاوين نغ اريركازن اي غار خاطر نزرى باللي العنصر كاين لحون بفضل سكيو نوع قار يدي تخلق بندم قارناس لي زورمون ولا سيما لي زوندروجين لي زوندروجين كاين الهرمونات اكتيلين ستاقان وركاز ولكن ولو ولا تيلاوين ساونت الهرمونات كاين منقار لي زوندروجين ويموسناون ناند باللي لا يعني العنصر قد ساكنه كاين مطاون بفضل لي زوندروجين كاين يتسكن مطاون اذا العبد ماريلين مقر ثمطوث باغ اكزومبل ما تفاك الولادينس لا مينوبوز نهار غاز ماري ريلين 60 سنه فما فوق الهرمونات كينقصن ولذا يسعون كنيدني 15% ذيك السن يسعون نقص العنصر نود سكناري مطاون سي سكون ابل لو سيندروم سيك par diminution de la sécrétion يسمى العوامل اللي دكتور ميسادي لي فاكتور فافوريزون ياكي يعني نفهم باللي يعني ثامطوث يعني الامر اكثر بورغاز ثامطوث يقبضن لا مينوبوز لا مينوبوز ولو يرغازن ذاني خاطن قارنا شي ثمطوث قارن هضر لا مينوبوز شي لوم نقارد لوندروبوز ستادير يا ولاد النساء مي اي غار وشو خاطر الهرمون الاساسيه دي تكن يدي خلقني مطاون بنادم قارناس لا c'est je viens de le citer, j'ai perdu. Les androgènes. Les androgènes. Les androgènes. Les androgènes. دكتور ميسادي كي نتعشى نستعمل اطاس لي سمارت فون لي زورديناتور لا تلفزيون خاصو لها مقله غير يعني لا تلفزيون يعني بنادم ويغلقارا ويتسلى لا تصل بيسكي هذه قيمه ديال ليكرون هذه قيمه كاكي في جي ما يغلق على الناس ويتسلى لنا مطاون
ايه اش غادي نضد المسالتاكي؟ نعم الظاهره ياكين كندني زيادتنا في كذيك المقريس ميم مزيان راشي مشطح سعون الظاهره ياكين انت خوثي مطون امك نسعى مبدئيا سين الشفور تحركنا كي نتوالي كان رمش وليزمير هذه يقيموا مذان دقيقه بلا ما يربش وذا شو الدور نور مشاكين دور نور مشاكين ذيني المقار يتسلي العنصرني اللي جلوند لاكريماني شاك فوا يرمش يستيمول لا جلوند لاكريمالي قلنا الظروف كاين سوف ساون نشفر باش كني اما كنا دي دميون هذه عصر هذه كومبريمي الحاجه باش السوفا يمطاون اسمها دي كومبريمي لا جلوند نيتي كومبريمي غراس او لارمومون غراس او كلينيومون يجي ارمشاكي يتكومبريمي لا جلوند ني ستاك دي مطاون ويرنو يرمشني يخدم ان ايطالمون يعني ان ايطالمون يمطاون سوف للقرنيه اثناء هذه باش كني هذا روح نكسو في القرنيه ديال التلويغ القرنيه ما الا يقيمون ذان ليكرون مده 5 دقائق ورا المشارع لا كونسونطراسيون ذاش يتساوي تمزوره لا غلوند لاكريمالني اللي با ستيمولي باش كني العنصر باش بومبين يمطون ثانيا الا العامل ويسين داينين مقار تباخر الدموع يعني يمطون يتساوي تواضعون دونك سين لانسين العوامل لابسونس دو ستيمولاسيون لي غلوند وثانيا يتساوي بحري يمطون على جال لا كونسونطراسيون اظنين يتساوي والمثال ردفكا ذوين ري الحونس لا موطو ذ كفريد اثي دي كاثواضو اون فاس هذه الطالي مطونس النيسترون سواطاس اي غير خاطر اظني دي وثنا كنيا يتساوي بحرين يتساوي مطون ولي كروند ني سون ستيمولي تاك خلقت دي مطون سواطاس دغيا دكتور ميصادي من هضر في تمثال تاكي مطون فنيض باللي بنادم ما الا ويسعى مطون هذه لي المشكل نعم مي بنادم اكيدينين كيغلقاش في الشفاري ذاين سي بون بصح ثنيت باللي خاصه ليطا نورمال يعني ثيم قويني غير مطاون تصغيمان زمرنيني 10 ثواني 10 سكوند 12 12 سكوند وتروح انت اوتوماتيكمون الا لقى جديد يا ريسيكلاج يا ريسيكلاج غريق كلكو بار نعم. باللي بنادم دون اون جورني يغلق ويتسيليغ الشفاريس قريب 17000 اتكال نعم 17000 فوا شيء مهم بزاف يعني ولهذا سي دون سون با كونت يعني ونت في قاره مي لو كلينيومون دي زيو يتصاوب يسعد دوره يعني سي يسعد دوره مقرن ولهذا بلا ما نفاق دي فوا يعني بلا بيان سور ونتفق قاره بلي نرمش ونتفق قاره فانش تاكي دفكايت النقطه يون وهور يون وطني دي ساكن وهور نتاكوثي مطون وين يكسعن مثلا une paralysie faciale. Une paralysie faciale أتفضل باللي يعوج وذميس يوصل جهة وتطليغينس شفارينيس يولي وريغ القارة سكون أبل اون لاغوفتالمي. مثال تاقينا أني إذا ثيطن بنادم ثلين والمسكلين يغلق ثيط وري الحوارة ذينا تطليغا مذانني يسعى ثاكوث بولن وإيواشو خاطر يمطوني تساويثن وبحري سكون أبل اون سيرشخيس اوكولير السبب سي لوفيرتور لا بوبيير وتغلقارا لو كلينيوموني ولا شيث وثانيا بحري تساوي يمطوني جلسوا في المساحه. دكتور ميصادي تقول غير هاد الاعراض لي سيمبتوم نعم باسكو داش تاكير يا وين بنادم باش هذه يروح الطبيب ما ولاش لي سيمبتوم ويصحوا حاله هكا نعم دونك انا نسحر صوالة فاش تاكي نسحر صوالة لي سيمبتوم خاص الوقت يهودي قيمه راطاس بصح انا عرض نهضر في لي سيمبتوم هكي تهضر ثنيض باللي بنادم هذا يحوس ماشي كيضر ملس داخل الحشره عكرا يعني اولينس ماشي كي الدجاج بالك هذه ماشي هذه ويحمل لها ثفاث لا فوتوفوبي يعني ما الا ملنت المضاعفات داك الشيء قلك فوزات سبيسياليست بالك لا وذاك انا يفغن نخدم نواضن يعني كيطيش ليونات سولار يديبي وبعد مام سنواضر كيطيش تجينين يعني كي ديني يطيش كي تجيني يسواطاس شنو لان تصل اعراض كي الغير يمش طاح لي سيمبتوم مينور يدو درضاك كي مثلا تزوغ بولن حرق تطليض مذانا كيني حرق انت وني ساعه ما كنضر الاماكن ذي الدجاج مي سين العوامل لي سيمبتوم الاعراض مهمه مليح ذوي كذاكي اكسائدي تكن طابع وين منقار ثاثوث بولن ام زواروث ذوين المقار لو لارمومون بارادوكسال
طاقه مطاون يعني حاجه يعني غريبه سي بارادوكسال غريبه ولكن ذوقيد الاعراض المهمه عن الطبع لا ديفينيسيون مودرن يعني مودرن سي لو لارمومون بارادوكسال طاقه مطاون على جال التباخر. لو دوزيام سيمبتوم مهم جدا امذن نخمطو ثكثيني الدكتور إما راه ذكر الصباح يتصاري باش هذا الديغالنيو يتصاري الصباح يعني باش هذا الديغالنيو اما كان سي اكروشي اما كان كروشي نتولنيو المحك الشفورينو باش كنيانات الشغار خاطر ذكيض اكل ميتابوليزم نقمذان بنادم يحبس لو كور يلبا موان لا سيركولاسيون سانغين في السدو موان لو تيوب ديجيستيف دو والدموع لا سيكريسيون الدموع نقصت ذعني ولذا الوقت اللي تقوى النقص الدموع الصباح مذان ثمطو ثاكثيني تكروشين تولني والمعيور تحكوا هذيك السنت ذوي كيف الاعراض المهمه سيناكي يتسكن الطابع من ناحيه لا كلينيك يتسيلي وقراح طبعا اذا نشتاقي يا وين بنادم غير لا كونسلطاسيون ذاك راح كيني تقراح نتولنيو عقو نتولنيو ونشتاقي الاعراض هذيك يزمر غاكيني تسكن دي بروبليم بسيكولوجيك الغاشين اطاس قمذان يتصوضن الامات تروحنا ذولين البسيكاتر على جال كونشتاقي على جال اسعين كونفور دو في هذه روح هارطفي باسيني ولاش والو بالك ان كونفور دو في بيرتوربي و اتفضل امذان ناقي رحنا للبسيكولوج نا البسيكاتر سنديتك دي ترونكيليزون ونزرى بلي لي ترونكيليزون ساكن الجفاف من العين ساكن تاكو تنتاب ذغا اكيد نبادر تاكرا غوطوناكي غمز والو كاع التدوي تاكي نخصص لا سيشفاس اوكولير نا انه من قار ثكاوث فيطن بنادم دكتور ميصاد يعطيك الصحه في نصايح الله يسلمك في التفكير في الشروحات هكيا ذي من وطن والسيناراطاس يعني والسيناراطاس قمنا والسيناراطاس فاش تلاقي تشخيص الناس يعني قليل يعني اللي ديagnostiqué طبيب اخصائي ويلاق واجد دور النغ باش تعلم من وين غادي تسوالي باللي الحوايج هكي لانت والوقايه ان شاء الله اتينير والوقايه غاد نظر في الناس قوطن ويسين ان شاء الله دويل ايدي تسدون وقبل أن نفارق ونتفكر ليميل تدوير تزمر ثنوان @ntv.dz via le Facebook votre santé sur TV4 elle tout fait. Merci.